سورة الشعراء. وفي حاذرون المد ما ثل فاره نذاع وخلق اضمم وحرك به العلا كما في ناد والأيكات اللام ساكن مع الهمز واخفضه وفي صدى غيطلا وفي نزل التخفيف والروح والأمي نرفعهما علو سما وتبجلا وأنث يا كل يحصبي وارفع آية وفا فتوكل وضمأنه حلا ويا خمس أجر مع عبادي ولي معي معا مع أبي إني معا ربي ينجلا